ها انتم البنات، شوفوا البيتزا ديالنا. صباح الخير وصباح الربح وصباح التيسير وصباح المحبة والسرور. دابا نصايب واحد البراد ديال اتاي، فطروا بعدا. وكنشكركم كاع اللي دخل عندي ودار abonner، وكنشكر اللي دار ليا j'aime، وكنشكر اللي اشترك معايا، وكنعطي الشكر التام من هذا المنبر هذا. واللي بغات تشرب اتاي تجي مرحبا بيا والف مرحبا، وعارفه عندكم اتاي عندكم الخير. الله يسهل عليكم والله يفرحكم يا ربي. واللي تمنات شي حاجة الله يعطيها له، واللي باغي شي يوصل لشي حاجة كنتمنى ليه الخير والربح من عند الله سبحانه وتعالى. صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم كدوزوا ايام زوينة، واللي ما كدوزهاش الله يفرج عليها والله ييسر لكم اموركم. اليوم فيديو جديد ونهار جديد، مازال معايا ماما، لقيتها كتنقي النعناع باش ندير واحد براد داتاي. ايوا قلت لها زيدي نديرو فيديو مع المتابعين. ايوا سميتو بقاو معانا، اليوم غنديرو واحد الفطير اللي كل واحد راه عنده خير في دارو، عادي. مهم بغينا نبارطاجيو معكم نهارنا كيفاش كيدوز. ايوا بقاو معانا. ايوا هانتوما البنات غادي ندير واحد المقيله بمطيشه والبيض نفطروا بها. شكون كتعجبو هاد المقيله؟ راه اكله تركيه، هذا تواركه اللي كياكلوا مطيشه والبيض والخيار. ايوا حتى حنا غنديروا اليوم اكل تركي. ايوا هانتوما بقاو معانا. راه كنديرو غير هكا مطيشه هكا، ما كنديروش العطريه، تنديرو شوية الثومه، والعطريه كنديرو غير مليحة وبزار صافي. ماشي بحال اللي كنديرو البيض ومطيشه كنتغداو بيه وفيه العطريه فيه الربيع. ايوا هانتوما بقاو معانا تا تشوفوا فطورنا. ها هو النعناع غسلات ماما. انا راه ما عنديش مع البروتوكول، عندي مطيشه كنقطع عادي، كلشي عادي. حنا مغاربة كنعرفوا بعضياتنا. ايوا هانتوما بقاو معانا. من بعد غندير الثومه باش ما يجيكمش طويل، سميتو غنقطع ونعاود. ها هي دابا كدير الثومه حتى هي هاك. ماما قالت لي داك الحكان تيحيد الفيتامينات من الحاجة. oui، اي حاجة تزيد الزواق عليها تمشي لك كلشي المذاق. ولا بصح بحال دابا العصير، اي حاجة، اي حاجة طيب طبيعية، اي حاجة بصح. العصير دابا الا تعصر ماشي بحال كليتي ليمونه ولا تفاحة ولا هذا هكاك طبيعية صاينه. ايوا هانتوما بقاو معانا. بقات البزار شوية حيت البيض ما كيبغيش. لا غير في الصباح هذيك قوة العطريه ما كاين لا. شوية راس المعلقة ديال الملحة والزيت العود ضروري منها، خاص قوي ماشي مشكل. صحي. احنا اللي بغينا نديرو صحي صحي، اللي ما عجبناش تنقولوا ماشي صحي. قالك المغاربة ملي تيبغيو ياكلوا شي عشبه كيديروا لها سميه. البوطه هكا حتى تعسل، ذوب مطيشه والثومه والكستاجل مع الزيت والملحه والبزار. ديك الساعة ديروا البيض بالصحة والراحة. كلا شي حاجة ان شاء الله تدخل ليه بصحته بالراحة السلامة وطول العمر. هو راه الفطور البنات مهم. الوحدة في الفطور هكا دير مقيله ديال البيض ولا شي حاجة، حيت الفطور مهم تفطري مزيان. اما العشاء وهذا ولا كاع الغدا تعطلي هكا حتى 3 وهذا راه ماشي مشكل. المهم تفطري مزيان، الفطور هو اللي كيساعدك باش تنوضي وتوقفي ما تكونيش فاشلة. ايوا هانتوما بقاو معايا حتى نزيدو البيض. حتى البيض راه تنزيدو عشوائيا ماشي هذا. جا وقت نديرو البيضات دابا. صافي البنات نبقاو هكا نحركو. راه تتجي واحد الفطور يا سلام، تتجي مطيشه معسله صافي بحال هكا. ونخليوها حتى دير، ما نرونوش بزاف. ايوا هذا هو فطورنا، ايوا بقاو معانا. حنا رجعنا عندكم تاني. قررت انا وماما غادي نديرو سميتو، ماما كتعجبني عندها واحد البيتزا كديرها الصراحة غزاله. ايوا اليوم بغات تشاركها معاكم. ها اش تديري فيها؟ الزيت في المقله، غندير الفلفله، الفلفله اللي عنده الفلفله، راه الفلفله في كل دار دابا كاينه. ديروا الفلفله الحمراء ولا الصفراء ولا الخضراء ولا اللي بغيتو. والبصله تنشحر البصله طيح مزيان، وهذيك الساعة نزيد الكفتة ونزيد كلشي. انا معاكم تتشوفوا كلشي. شوية حتى ندير بزار حار. حنا درنا البصار والزيت والملحه، الملحة على حساب الذوق، انا ما كنقويش الملحة، عندي ال tension. المقله حتى طيح مزيان، ومن بعد هذيك الساعة نرجع معاكم. الصراحة سميتو كل واحد تيعرف البيتزا كيدير ليها وهذا، ولكن البيتزا ديال ماما كتعجبني الصراحة. وها نتوما ديال البيتزا، نديرو الطحين فوس، شوية الزعتر حكو ديرو معاه الزعتر، زيت عود ضروري، زيت البلدية تجي هشيشه وزوينه، معلقه البزار نص، انا كنقول معلقه راه ربع، الملحة على حساب الذوق شوية حيت كلشي مالح. نص غنخلطو الزيت تيدخل في الطحين، ها نزيدو الماء، ما بارد، الماء عادي من الروبينه، حيت الزيت تيدخل في العجينة كيبسسها، ملي كتعجن كتجي هشيشه. كاين اللي كيدير بيضة، كاين حنا نديرو بيتزا ديال زمان طبيعية عادية، ديك الشيء اللي كنا ناكلو تيديروه والدينا نديروه حنا عادي. وكاين مسكين اللي ما عندوش، علاش غادي نوعروا على الناس دير بيضة دير هادي، راه كاين اللي ما عندوش. لا طحين صافي، كاين اللي ما عندوش، الله يحسن العوان. ايوا صافي كلنا ما عندناش امام الله، الحمد لله. تتجمع هكا بالماء، هذيك الساعة كندلكوها مزيان. سمحوا لي نسيت الخميره، ندير معلقه ديال الخبز، ديال الخبز. ضروري تجمع الطحين مع الخميره، راه كتجمع، واخا تنساوها ديروها في الاخر. غايدلكوها شوية وصافي. والماء شتي العجينة كتلك، اي حاجة فيها كتطلق معاها. والماء ها هي هاد البصله والفلفله، ها هي بدات تطيح لينا غير شوية صافي، ونحيدوها. وفي نفس المقله ياك ماما نديرو كلشي باش كل البنه تطلق في اختها، ماشي في نفس المقله، ضروري في المقله اللي كطيبو فيها كلشي كطيبو فيها كلشي. والنيت حسن هذاك الغسيل كيبسل. حيدها من تما ونديرها. ايوا اختي اللي كتفرجي ما ديريش واحد j'aime و commentaire تحفزينا. وتعاونينا، حنا راه يلاه مبتدئين. قبلوا علينا كما جات. هو ديري الا كنتي باقا ما اشتركتي اشتركي معانا، كان هذا ديري لينا غير نقطة ولا قليب ولا عايرين الا ما عجبكش الحاجة. ايوا ها نتوما بقاو معنا حتى تشوفوا سميتو مرحلة بمرحلة. داك الزيت اللي شاط لينا فيه ديال الفلفله والبصله غنديرو فيه نفس ديال الكفتة. البنات حنايا جينا دابا درنا سميتو هذيك المقله النيت اللي بقى فيها الزيت ديال الفلفله، درنا هنايا الكفتة غادي نديروا لها حتى هي التوابل العطريه ديالها، شوية البزار، ها شوية، حيت كلشي فيه البزار والملحه. بنينه وصافي، ملحة، الربيع وسميتو الربيع ومعدنوس، وصافي. غادي نخليوها دابا تشحر ونرجعو معاكم ونرجعو ديك الساعة. من بعد ما تشحرات لينا الكفتة غنحيدو المقله نديرو فيها لاصوص ديال المطيب. ريحه غزاله كاينه في الكوزين. المطيشه نديرو فيه معلقه هو شوية ديال البزار، شوية الملحة، وشوية ديال الزعتر محكوك. صافي ونخليوها حتى تشحر. من بعد تشحر نطفيو عليها تبرد، عاد ديك الساعة نعمرو في البيتزا. غنزيد الزعتر، معلقه ديال الخرقوم، باش تجي لاصوص حمرا وصافي. صافي غنبقى نخليها هكا حتى تعسل. حنا درنا كلشي طبيعي، جربوها والله تتعجبكم، تنحلف الله والله تندير انا كتعجب كلشي اللي جا عندي كتعجب، هي الطبيعية ديال الدار، فيها لذة زمان وفيها ماشي بحال دابا ولاو بحال هاد مطيشه كتباع في محلات تجارية كلشي. نخليو مطيشه حتى طيح حتى تولي معسله، غنطفيو عليها عاد ديك الساعة نصايبوها في العجينة وندخلوها في الفران. ها هي البنات عسلت لينا مطيشه، اللي بغى يزيد يطحنها يزيد يطحنها، الا ما دارت هكا كتجي زوينة. وهي تعسلات جات الريحة ديالها يا سلام. ونجيو دابا نشوفوا العجينة. العجينة ملي ارتاحت حيت عندنا الطاوات صغار نديرو جوج صغار، تكرس مزيان. كون كانت دلاك كانت تجي ساهله. حنا راه عندنا عيدينا الحمد لله، كل واحد الله يخلي له صحيحته ويطول ليه العمر باش ما كان بنادم يقضي. ايوا بقاو معنا حتى ندلكوها باش ما يجيش عاود الفيديو طويل وتملوا منا. ها نتوما الخبيزات ديالنا ولا la pâte. دابا غادي نخشيهم في الفران يطيبوا غير شوية، حيت الصراحة حنا ما كتعجبناش هذيك خضرة ونديروا عليها، كنبغيوها هكا شوية باش طيب مزيان ما يبقاش معجنه وهذا. ايوا صافي، وديك الساعة غادي نرجعوا ليكم. البنات كي جات، شوفوا عامرة. وسميتو هذه ديالها لتحت راه طايبه. هانتوما بصحة وراحة وجربوها، وتكونوا نتوما عارفين راه كل وحده كاينين الحادكات، وكاين اللي تقول لا خاصها شحال من وحده تقول كون زادت هكا غادي تكون احسن. وهذا ايوا ها نتوما تهلات فيا ماما، مازال وقيله تزيديني. صراحة عجباتني. طابت من التحت. ايوا دابا غادي نمشيو نتغداو وبسلامه عليكم. كنتمنى انكم تكونوا كدوزوا ايام زوينة في حياتكم، ومع السلامة حتى الفيديو اخر ان شاء الله.